مسألتنا المرأة من يولدها؟ المفروض النساء يولدنها. اليوم وحدة من منكرات الزمان، من أعظم المنكرات اللي اليوم قاعد تجري، أنه المرأة يولدها رجل، وكثير من الناس أصلا ما يرى بذلك بأسا، ما كأنه أكو شيء عادي، يقول هذا دكتور، وثم ما هذا دكتور، وإذا دكتور مو دكتور لو كان مرجع الزمان، لو كان أكبر مرجع بالكرة الأرضية هم ما لحق الشكل يسوي هذا، ما يجوز. والفقهاء قايلين يجب استبداد النساء بالمرأة حين الولادة، أي مناسبة رجل يولدها. الحين أحيانا المستشفى البلاش اللي يحصله، أكو مستشفيات مجانية مثلا، يقول هذا مجاني برجال، زين لا تروح للمجاني، روح للي ياخذون فلوس إذا عندك. الحين مرة.